السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور محمد منصور. مبدئيا احب اشكر الدكتور محمد حمادة على الكورس الهائل بتاع البيزك نوليدج فور Ultrasound guided clock. بصراحة الكورس كان كوندنسد جدا وهايل، واشتغلنا كلينيكال بشكل ممتاز، والبيزك ساينس مشروحة بشكل هايل. نتمنى طبعا ان احنا نحضر معاها كورسات تانية كتير، ونتمنى اكتر ان احنا نشتغل بقى الشغل ده نركز بقى على حالات وشغل اكتر عشان نكون كونسوليديت المعلومات اللي احنا اخدناها. وشكرا جزيلا ليك والمركز، شكرا جزيلا، موفق ان شاء الله.